حنا غادي نشوفوا هاد ليكزرسيس باش تفهموا مزيان لو برينسيپ ديال لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. عندكم هنا exercice. Une entreprise vous communique les informations suivantes en vue d'effectuer certains travaux. Extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2012. ديما بقى تردوا لها هاد لي زانفورماسيون اللي عندكم. extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2012 يعني هاد لي زانفورماسيون اللي عندنا في لا بالانس avant inventaire راه ماشي ديال 2012 ولكن راه هما ديال 2011. هاد لي زانفورماسيون ديال 2011 هما لي زانفورماسيون كي كونسيرن الا كنا كنهضروا مثلا على داك لو كوميل دامورتيسمون ولا كنا كنهضروا مثلا على لي بروفيزيون. يعني هاد لي بروفيزيون اي انسي دو سويت راه ماشي ديال 2012 ولكن راه هما ديال 2011. غادي نبداو بهاد لي بروفيزيون. هاد لا بروفيزيون هادي بروفيزيون بور بيرد دو شانج, provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. نشوفوا شنو هما لي زوطر بروفيزيون بور ريسك اي شارج. عندنا بروفيزيون بور ليتيج دونك غادي نديروهم هنايا اون جون. عندنا 3 بروفيزيون. بيان سور نتوما في الناسيونال في لا بالانس افون انفونتير راه غادي يبقى يعطيكم هنايا لي نيميرو دو كونط باش كتعرفوا لي بروفيزيون واش ديورابل ولا نون ديورابل. في هاد ليكزرسيس ما عطاوكمش لي نيميرو دو كونط باش غادي نعرفوا حنا هاد لي بروفيزيون واش ديورابل ولا نون ديورابل راه على حساب واش كاينين الفوق ولا كاينين لتحت. لان هاد لا بالانس هادي كيفاش حنا كنصاوبوها راه كنبداو من لا كلاس 1 يعني من 1 حتى لا كلاس 7 من 1 حتى ل 7 وضروري خاصنا نحترموا داك لونشينمون داك الترتيب ولا لوردر. سيتادير هاد لي بروفيزيون اللي عندنا الفوق بما انهم هما الاولين اللي كاين عندنا في لا بالانس يعني راه كيبداو بواحد وهادو اللي كاينين لتحت يعني راه هما لي زوطر بروفيزيون نون ديورابل يعني لان لا كلاس 4. الا جينا نفيريفيو غادي نلقاو تيران نورمالمون لي تيران فين كنلقاوهم في لو بلان كونطابل راه كنلقاوهم في لا كلاس 2. لا كلاس 2 سو سون دي immobilisations l'actif immobilisé. الا جينا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي immobilisations corporelles حتى هما راه كنلقاوهم في لا كلاس 2. الا جينا المارشانديز كنلقاوها في لا كلاس 3. كليون ايغالمون كنلقاوها في لا كلاس 3. TVP la classe 3, provision pour dépréciation des marchandises la classe 3, provision pour dépréciation des créances et contrats attachés la classe 3, provision pour dépréciation des TVP la classe 3, provision pour litige bien sûr maintenant les provisions pour litige la classe 3 c'est-à-dire راهما غادي يكونوا في la classe 4. ديما بقى تردوا البال هاد لي زيليمون بيسكو هاد لي بروفيزيون هما اللي عندنا الفوق يعني راه هما اللي كاينين في لا كلاس 1. لا كلاس 1 يعني راه ديك لا روبريك 15 ومني كنلقاو لي بروفيزيون في لا روبريك 15 سو سون دي بروفيزيون كي سون ديورابل ومني هادو هما اللي عندنا هنايا في لا فان ديال لا بالانس افون انفونتير يعني راه كاينين هنا في لا كلاس 4 او بيان لا روبريك 45 او بيان سور راه كاين لي زوطر زيليمون من تحت هاد لي بروفيزيون بور ليتيج ولكن حنا عندنا غير اكستري دو لا بالانس افون انفونتير. غادي نحاولوا نخدموا على هاد لي 3 بروفيزيون. باش غادي نخدموا هاد لي 3 بروفيزيون خاصنا نردوا البال لي زانفورماسيون. L'entreprise envisage une grosse réparation qu'elle avait décidé d'étaler sur 4 ans à partir de 2010. بالنسبه لهاد الانفورماسيون راه تقريبا كل عام كتحط لكم يعني في الناسيونال راه ديما كيعطيكم ما نقدرش نقول لكم ديما ولكن غالبا تسولو 90% كتحط كل عام. هاد لي بروفيزيون اللي عندهم علاقه مع une grosse réparation ce sont des provisions pour charge يعني مني ان لونتربريز كدير دي غروس ريباراسيون كدير الاصلاحات يعني راه كيكون عندها واحد لي شارج اللي المونطون ديالهم كيكون طالع بزاف ما يمكنلهاش انها تسجل دوك لي شارج في اكريتور وحده خاصها تقسمهم على بليزيور زيكزارسيس ولا على بليزيور زاني. هلا كنسميوهم بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزارسيس باش كنعرف شحال غادي تقسم دوك لي طرافو على شحال من عام راه كتعطي لكم في لي زانفورماسيون يعني يا اما كتكون 4 سنين يا اما كتكون 5 سنين ما عمرها ما غادي تفوت 5 سنين يعني لا دات ماكسيمال هي 5 سنين. في هذه الحاله شنو كندير نورمالمون غالبا شنو كيعطيوكم في الناسيونال كيعطيوكم بان ديك لي غروس ريباراسيون كيعطيوكم مثلا شحال غادي تقاموا دوك لي غروس ريباراسيون على لونتربريز يعني لو كو توتال استيمي وكنركز على استيمي يعني شنو هما دوك لي شارج اللي كتقول لونتربريز اللي كتقدر لونتربريز انها تقدر تخسرها من هنا 4 سنين. مثلا كتقول لك راه غادي ندير الاصلاحات نقدر نصبغ مثلا لي لوكو ديال لونتربريز نصبغهم ب 120,000 درهم. ديك 120,000 درهم غادي نقسمها على 4 سنين كناخذ داك لو مونطون توتال 120,000 درهم غادي نقسمو على داك لو نومبر داني اللي عطاوني هنا عطاوني 4 سنين نقسمها على 4 سنين.
الا قسمت على 4 سنين تعطيني 30000. غادي ديك 30000 يعني راه مقسوم على 4 سنين. 30000 ديال العام الاول، 30 ديال العام الثاني، 30 ديال العام الثالث، و30 ديال العام الرابع. وهنا عطاونا ابارتيغ دو 2010، يعني راه في 2010 فاش لونتربريز انها بدات دوك لي طرافو، فاش بدات دوك الاعمال ديال الاصلاحات. يعني في 2010 غادي تسجل لونتربريز غير 30000. في 2011 غدير لا ميم اكريتور، غديرها 30000. 2011 غدير 30000، و 2012 غادي دير 30000. هذا هو لو برانسيپ ديال هاد لي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. ملي كيكونوا الاصلاحات عند لونتربريز كيكون واحد لو مونطون ديال لا شارج كبير، ميمكنلاش انها دير اكريتور وحده في عام واحد، ولكن كتقسمها على لو نومبر داني، يا اما 4 سنين يا اما 5 سنين. ولكن هنا في هاد لانفورماسيون راه ما عطاوناش داك لو كو توتال، يعني ما عارفينش حنا شحال باش غادي تقاموا ولا شحال قدرات لونتربريز انها تخسر في دوك لي طرافو. في هاد الحاله شنو كندير؟ كنرجعوا لا بالانس افون انفونتير، خاصني نقلب على لو كونت ديال بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. لو فوالا عطاتنا في لي زانفورماسيون 30000. يعني ديك 30000 ديال شحال من عام؟ لونتربريز امتى بدات لي طرافو؟ راه بداتهم في 2010. وهاد لا بالونس ديال اش من عام؟ افون انفونتير و 31/12/2012. يعني شنو؟ يعني هاد لا بالونس راه ماشي ديال 2012. هاد لي زانفورماسيون ديال هاد لي بروفيزيون راه ماشي لي بروفيزيون ديال 2012، ولكن هما لي بروفيزيون ديال 2011. ديما كنقصوا عام. يعني هاد 30000 راه فيها لي بروفيزيون ديال 2011، ولونتربريز بدات لي طرافو في 2010. يعني نورمالمون هاد 30000 داخله فيها شحال من عام؟ يعني راه داخل فيها 2010 وداخله فيها 2011. باش غادي نعرفوا البروفيزيون اللي سجلت لونتربريز في 2010 ولا ميم بروفيزيون ولا لو ميم مونطون اللي سجلت في 2011، غادي ناخذوا هاد 30000 نقسموها على جوج. جو ريبيت، علاش قسمتها على جوج؟ لان هنا عندي لا بالانس افون انفونتير و 31/12/2012. غادي نخلي عليها 2012، غنقص عام تولي 2011. يعني هاد لي بروفيزيون راه ديال 2011. وملي كنقول بروفيزيون ديال 2011 نتوما عقلوا على لو برانسيپ ديال لو كومول دامورتيسمون. ملي كنقول لكم لو كومول دامورتيسمون ديال 2011 يعني راه داخل فيه لو كومول دامورتيسمون ديال 2011 ديال 2010 ديال 2009، وحنا غاديين على حسب امتى تشرات لي موبيليزاسيون. لا ميم شوز بالنسبه لي بروفيزيون. ملي كنقولوا لي بروفيزيون ديال 2011 يعني راه داخل فيها بروفيزيون ديال 2011 ديال 2010 ديال 2009 2008 على حسب لا دات اللي عندي في لي زانفورماسيون. في هذه الحاله لونتربريز بدات لي طرافو في 2010، وهاد لا بالونس ديال 2012 افون انفونتير يعني كناخذ لي زانفورماسيون ديال 2011. يعني راه هاد 30000 راه داخله فيها ديال 2010 وداخله فيها ديال 2011. سوبوزون كو مثلا لونتربريز كسبت لينا هنا qu'elle avait décidé d'étaler sur 4 ans à partir de 2009، يعني من 2009. وعندي هنا لا بالانس افون انفونتير 31/12/2012، يعني لي زانفورماسيون ديال 2011. يعني هاد 30000 اللي غادي نلقاو في لا بالانس افون انفونتير ديال شحال من عام؟ راه غادي ناخذوا ديال 2009 الا كانت لونتربريز بدات 2009، يعني راه داخله فيها ديال 2009 ديال 2010 وديال 2011. يعني هاد 30000 غادي نقسموا على 3، غادي تجينا 10000 كل عام. 10000 2009 فاش بدات لي طرافو، 10000 2010، 10000 2011. ولكن هنا حيت بدات غير في 2010 وعندي هنايا 12 يعني هاد 30000 غادي نقسمها على جوج. يعني راه 15000 تسجلات في 2010 و 15000 تسجلات في 2011. يعني شنو كيهمني في هذه الحاله؟ راه ما عندي حتى شي اكريتور ديال لو رياجستمون، يعني باش غندير مقارنه ما بين لا بروفيزيون دو لاني ان لا بروفيزيون دو لاني ان موان 1. لا، هاد لا بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس غادي تبقى كما هي. يعني هاد 30000 غير باش نعرفوا ان هاد 30000 راه ديال عامين 2010 2011. يعني شحال من عام بقى لونتربريز؟ بقات لها ديال 2012 وديال 2013. وحنا هاد لي زانفورماسيون يعني لي زيكريتور اللي غادي نديرو في لو جورنال غنديرو ديال 2012. يعني شنو غنديرو في 2012 في لو جورنال؟ غادي نديرو في الديبي دوطاسيون. في هاد الحاله ما عندي حتى شي انفورماسيون اللي كتدل ان سي ان ايفينمون كي نون كورون. غنديرو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. وفي الكريدي غادي نديرو بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، و لو مونطون غادي نديرو ديك 15000. Je répète, je vais débiter dotation d'exploitation aux provisions pour risque et charge. في الكريدي غنديرو provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices، و le montant غادي نديرو 15000. وإلا بغيت نعرف شحال باش
تقاموا هاد لي طرافو دو ريباراسيون لونتربريز في التوتال، غادي ناخذ ديك 15000 غنضربها في 4 سنين. علاش 15000؟ حيت عندي هنا 30000 وعندي هنا عامين، يعني راه كل عام لونتربريز كتخلص 15000، وعندها هنا في لا ديوري توتال هي 4 غنديرو 15000 في 4 هي تعطينا 60000. يعني نقدر نزيد لكم هنايا لونتربريز انفيزاج اون غروس ريباراسيون او كو توتال، وغندير لكم اونتر بارونتيز 60000 هي ما هي. غير الا عطيتكم هنايا 60000 راه ما كتهمنيش هذه اللي عندي في لا بالانس افون انفونتير. ملي ما عطيتكمش هنا لو مونطون، حنا خاصنا نحسبوا نشوفوا كل عام لونتربريز شحال كدير في لونغوجيسترومون. غادي نبقاو في هاد لي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس. غادي نزيدكم واحد لا فراز، نقول مثلا بان في لو 5 10 par exemple 2012 l'entreprise a payé le coût total ou bien le coût total de ses travaux est de par exemple 50 000. Donc voilà, on a comme l'information. Les travaux de réparation sont achevés le 5-10-2012. Le coût total de ces travaux est de 50 000 dirhams payés par chèque bancaire. Sont achevés, يعني بأن هاد les travaux de réparation اللي كانت l'entreprise بغات تقسمهم على 4 سنين رسالتهم في 2012، حيت نورمالمون حنا غنديروا لونجسترومون في الجورنال ديال ليكزارسيس 2012. Le coût total de ces travaux est de 50 000 dirhams payés par chèque bancaire. في هذه الحاله ما كنهضرش على بروفيزيون، كنهضر على اون بيرت ديفينيتيف. علاش؟ لان لونتربريز ملي سالات دوك لي طرافو في 5/10 2012 هاد لو كو توتال يعني داكشي اللي خلصت غيالمون، خلصت 50000 درهم في التوتال. وحنا نورمالمون فاش قلت لكم غادي نحسبوا شحال لونتربريز عطات في شحال كاس غادي تخسر في هاد لي غروس ريباراسيون في 4 سنين، تخسر 60000. يعني ديك 15000 هادي نقسم على جوج ونضربها في 4 تعطينا 60000. الوغ كو لونتربريز هي لقات بان راه خسرت على هاد لي طرافو 50000 درهم payé par chèque bancaire. في هذه الحاله كنهضروا على une perte définitive، ما كنهضرش على لا بروفيزيون. ملي كتكون عندنا une perte définitive يعني لونتربريز راه خلصت غيالمون داك لو مونطون، في هذه الحاله غادي نديروا لانولاسيون ديال لا بروفيزيون. يعني غنديروا في الديبي بروفيزيون pour charge à répartir sur plusieurs exercices، وفي الكريدي غادي نديروا reprise sur provision pour risque et charge. بالنسبه للوتر écriture اللي قلت لكم ملي كتكون عندكم لا رياليزاسيون ديال ou bien la perte définitive ديال la provision، نورمالمون كنشوفوا لو موين دو ريغلومون سي بار شيك بانكير، كنشوفوا داك لو مونطون ديال ou bien le compte ديال لا شارج. ملي كنهضروا على لي طرافو دو ريباراسيون راه كنهضروا على لو كونت ديال entretien et réparation. كيفاش كنسجلوا ديك ليكريتور؟ دونك هنايا ما عنديش الوقت باش نرسم لكم لو جورنال. نورمالمون لي غروس ريباراسيون الا قلبنا في لو بلان كونطابل خصنا نقلبوا على لو كونت ديال لا شارج لا كلاس 6. لا كلاس 6 غنلقاو هذا لو كونت entretien et réparation. لو ريغلومون سي بار شيك بانكير. شحال خلصت غيالمون لونتربريز؟ ما خلصتش 60000 ولكن خلصت 50000. كنديروا 50000 في الديبي entretien et réparation، ولا بنك في الكريدي لان سورتي دارجون كنديروا 50000. ولكن هاد ليكريتور كما قلت لكم ما كيطلبوهاش منكم في الناسيونال. وامتى كنديروا هاد ليكريتور؟ الا تعطى لكم في لافورماسيون aucune écriture n'a été passée par le comptable. وإلا ما عطاكم حتى شي انفورماسيون بحال هاد لو كا اللي عندكم في هاد ليكزارسيس كنعتبروا بان هاد ليكريتور سي ديجا باسي. كنديروا سولمون ليكريتور ديال لانولاسيون ديال لا بروفيزيون، يعني كنديروا في الديبي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزارسيس، وفي الكريدي كنديروا reprise sur provision pour risque et charge. وخاصكم تردوا البال بالنسبه لو مونطون، يعني شنو هو لو مونطون اللي غادي نديرو في لانولاسيون. بالنسبه داك لو مونطون اللي غنديرو في لانولاسيون في لو جورنال كناخذوا داك لو مونطون اللي عندنا في لا بالانس افون انفونتير، لان نورمالمون لونتربريز سجلت لا بروفيزيون ديال 2010 وسجلت لا بروفيزيون ديال 2011 15000 و15000 هي 30000، وفي 2012 هي لقات بان راه خسرت 50000 درهم. يعني هي نورمالمون شحال سجلات ديجا؟ راه دارت لا كونطابيليزاسيون ديال 30000. يعني هاد لا بروفيزيون تو سامبلومون غنرجع لا بالانس افون انفونتير، هاد 30000 هادي اللي عندي هنا هي اللي غادي نديرها في لو مونطون ديال لانولاسيون. فاش غادي ندير في الديبي بروفيزيون بور شارج ا ريبارتير سور بليزيور اكزرسيس، وفي الكريدي ريبريز سور بروفيزيون بور ريسك اي شارج غادي نديرو هاد لو مونطون ديال 30000، وفي لو ليبلي غادي نكتبوا انولاسيون دو لا بروفيزيون لان عندنا اون بيرت ديفينيتيف. وإلا ما كانتش عندنا هاد لا بيرت ديفينيتيف يعني مسحت لكم هاد لا فراز tout simplement غادي ديروا ليكريتور ديال لا كونستاتاسيون او بيان ديال l'augmentation de la provision. c'est la même chose.
لا ميم اكريتور. غديروا في الديبي دوطاسيون، في الكريدي غديروا لي بروفيزيون، وبالنسبه لو مونطون غادي تاخذوا غير 15000 لان لونتربريز كتسجل كل عام 15000.